السلام عليكم يا شباب، كل سنه وانتم طيبين ورمضان كريم عليكم. من فتره كده عملت تصويت عندي على القناه بين سلسلتين ممثلين نعرفهم بس ما نعرفش اسمهم، وعن حياه فنان. و100% كل الاصوات اللي جت كانت عن ممثلين نعرفهم بس ما نعرفش اسمهم. وده الجزء السادس من فنانين نعرفهم بس ما نعرفش اسمه. الفنانة سحر كامل من مواليد 1959، بدأت مشوارها الفني سنة 1983 في فيلم دعوة للزواج بطولة مديحة كامل ويحيى الفخراني، وظهرت فيه مشهد واحد بس. وتاني حاجة عملتها خلت باقي المخرجين والمنتجين يطلبوها هو فيلم الناظر. كانت طالعة في مرات محمد سعد بجملتها المشهورة. واخر فيلم ظهرت فيه كان فيلم نظرية عمتي سنة 2013 مع حسن الرداد وحورية فرغلي. وتوفت الفنانة سحر كامل يوم 5 يوليو سنة 2021 عن عمر 61 سنة. طارق عصام الطفل المشاغب اكيد كلنا عارفينه. اسمه طارق عصام، واللي خلاه يدخل الفنان كريم عبد العزيز وطلعه معاه في فيلم ابو علي سنة 2005 في مشهد مين اللي كل الجبنة. بعد كده المخرجين والمنتجين بدأوا يطلبوه، بدأ يعمل كذا فيلم بكلهم بنفس الدور اللي هو الطفل المشاغب اللي هو بيفضل يبهدل الدنيا ويكسر الدنيا. بعد كده اختفى شوية عن السينما ورجع تاني في فيلم 365 يوم سعادة واخر حاجة عملها كان فيلم الجيل الرابع في المشهد ده. حسن كفتة او حسن عبد السلام، ومحدش يعرف اسم كفتة ده جه منين، وهو مش تبع مهنته لان هو اصلا كان شغال صبي سمكري. هو من مواليد سنة 1927، وبدأ مشواره الفني سنة 1949 في فيلم العيش والملح مع نعيم عاكف. بدأ مشواره الفني ككومبارس صامت، وعمل خلال حياته الفنية أكتر من 200 عمل فني ومسرحية، وأشهر مسرحية ليه هي مسرحية الهمجي مع محمد صبحي بجملته الشهيرة ما تقدرش. ما تقدر. وتوفى الفنان حسن عبد السلام يوم 5 نوفمبر 2013 عن عمر 86 سنة بسبب أزمة قلبية. فوزية عبد العليم من مواليد 1939، بدأت مشوارها الفني في بداية الخمسينات مع مكتشف المواهب الفنان القدير يوسف وهبي. كان شغلت معاه في فرقته المسرحية رمسيس، وكان لسه عندها 19 سنة، بس كانت معاه باسم غير اسمها الحقيقي عشان كانت معاه من ورا أهلها. وبعدت عن الوسط الفني فترة كبيرة جدا بعد ما اتجوزت، ورجعت تاني تمثل في فيلم أفريكانو سنة 2001. ومن أشهر أعمال ليها هو شخصية أم جاد في فيلم صاحب صاحبه. وتوفت فوزية عبد العليم يوم 5 يوليو سنة 2019 عن عمر 80 سنة. بس كده، ده الفيديو بتاع النهاردة. لو عجبك ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة. السلام عليكم.